يعني وحياة الله الواحد بيقول ما بده يحكي شيء، كلكن خزانة صرامي، كلكن زبالة، خلص كله عم ينعاد وينعاد ونفس الخبرية. بس انت يا جلبوط الزريعة يا جربوع المجاري خيي، انت مبدع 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 بنصبك وبكذبك وبأفلامك مبدع. يعني الكل بيعرف انك نصاب حرامي، الكل بيعرف انه انت زبالة حقك صرماية، الكل بيعرف انه انت ولا ما في حدا بيستقبلك الا ما بيبهدلك، ما في حدا بيستقبلك الا ما بيمسح الارض فيك، ما في حدا بيستقبلك الا ما بيأرجيك على كذبك. وفوق هذا كله بتطلع على مسربيلي فيديو انا وباجتماع سري مع القادة السنافر الكبار. مين حضرتك تيسربوا لك فيديو؟ جاستن بيبر، بن أفلك، الباتشينو، مين حضرتك يا مشي؟ ما هيدا موضوعنا. لما بغض العالم كلها اساسا انت اكثر مخلوق مكروه بالكرة الارضية، ولا ما حدا بيسلم عليك لانك نتن، ما حدا بيسلم عليك لانه بيخاف يسلموا عليك بخمس اصابع يرجعوا ثلاثة قد ما سراء. يعني شو بعدك عم تتفوه وتحكي؟ قال بدنا رئيس عليه القدر والقيمة، ولهيدول كلمتين انت ما قاطعين من حدك. ما تحكي بشي منك فهمانه، انت قدرك مش شيء وقيمتك زبالة. رئيس شو؟ بقوا رئيس، انت رئيس ممكن تعمل رئيس السدود اللي قارتها يسدوك من فوق ومن تحت، ممكن تعمل رئيس لجنة البناية اللي سارقهم بالبترون وضواحيها. لشو بدك تعمل بعد؟ بعدين ما في شيء، قال ما في رئيس الا من تحتنا نحن. انتم مين؟ انتم كلكم 15 بتطلعوا، وشفنا شو صار فيكم بلا ما نحكي. بس يا اهبل، بس انضب بس. ولا انت بالبترون ما نجحت لو ما النصب والسرقة والصناديق اللي ضاعت ولا خلص كان الحمى تنقرك نقر. بو بنقول ما بدنا نحكي وما بدنا نقول هيك، نرجع بو ما بنقدر. انت خرج بزق وزباله. بو ثالث مرة.